اش نتفرج. كديري بالسلامة؟ المهم الصيفيه. كديري؟ الصيفي راه كنت خدامه في البارسا، كنت خدامه في le port، كنت كندير stage. دابا القراية و stage، so yeah، كندير بزاف ومقابلها my husband، so yeah كندير. قبل الهز نعم. Yeah، والله no time. المرأة الموظفة الدراري. موظفة الدراري، موظف، yeah، الشيء الناس راه عندهم الصح. الموظفة ما خصها، المراة خصها تجلس ويجي يعطيها ال salaire ويحطوا ليها البرا بحال هكا، يقول لك الحبيبة ديالي قابليني غير انا صافي. صعيب صعيب الحال، صعيب صعيب الحال. That's stupid، عرفتي، like اول حاجة كتبان ليا في العلاقة باش تكون مزيانه هو ان خاص كلشي يكون like تعرف راسك Independent. انك independent، واخا ما تكونش، ولكن تكون عارف راسك انك تقدر تعيش بلا الاخر، والاخر يعرف انك تقدر تعيش بلا به. هذيك هي اول حاجة like باش تعيشوا مرتاحين. و même كاع نقولوا ماشي indépendant، تقدروا تكونوا مشاركين كل شيء، ولكن عارفين انه الا شي نهار وقع شي مشكل ما غاديش تسنى الشيخ صار يدير لك، يجمع لك داك سميتو، يجمع لك دوك خفيفة. الخفيفة الصداقه. والحسنات، ويمشي يقاد لك الصدقة باش يدير لك هادشي. ولاد الحرام، الشيخ صار كيمشي يدير لهم داك اللعيبة ديال شي وحده مطلقه ولا ارمله، كيمشي يقاد لها، قال لك باش دير شنو سميتو، الملوي. الملوي. وما بغاش المراة الموظفه، like مراة خدامه like هكا في البيرو تدبر على راسها، لا، خصها تكون خدامه في الملوي وهو يجمع لها الفلوس باش عاد يحسوا بالراه زعما راه بنت الشعب stupid motherfuckers. انا قلتها للدراري ملي جبدوا لي هذا الموضوع، ما بغيتش ندوي على هذا الموضوع انا بزاف، حيتاش قلتها ليهم ما عرف، انا يمكن حيت كبرت في مدينة صغيرة كنشوف الناس البادية كيجيو بالحميرات ديالهم، بالبغله ديالهم، كيجيبوا النعناع، كيجيبوا اللبن، كيجيبوا الحليب، وكيف يفرشوا في الارض وكيبيعوا داكشي وما الى ذلك. so انا السؤال ديالي كان هو علاش المراة الموظفه؟ المشكل ديالهم ماشي مع المراة العامله، هو المشكل ديالهم مع المراة الموظفه. انا كنظن هادشي كامل داخل فيه التوظيف والدولة وهذا وصافي، لان بنادم كيحسب التوظيف مع الدولة شي حاجه. لان كون كان بصح المشكل المراة العاملة ما غيكونش الفيديو ديال هذاك ديال المراة البغرير وهذا، كون راه كيدافعوا على النساء اللي كتنزل من الجبل ولا من العروبية مع الفجر وكتجلس نهار كامل وشحال التماره كيضربوا، لان الخدمة لا في المغرب لا في الدين، راه كلشي كيخدم، mais yeah. الباديه راه كلشي خدام، راه في البادية راه تتلقى المراة حتى هي كتعاون الراجل وكلشي كلشي مقاتل مع الوقت. فين غتلقى شي واحد، شي فلاح تجي وتقول ليه مراته غتجلس غير في الدار؟ ما كاينش شي فلاح مراته ما كتخرجش وما كتفلحش معاه وما كتعاونوش وما ما كتهديش معاه. je pense الفكرة كما قال، الفكرة هو ان المراة يكون عندها enough money غير باش تعيش، ولكن ما خاصش تكون عندها بزاف د الفلوس ولا تكون عايشه حياة مزيانه. بالنسبة لهم خص المراة تكون عندها داك شوية د الفلوس اللي المهم ما تموتيش، ما بغيناكش تموتي بالجوع وتعري علينا تماك وتصدقي في هذا، ما يكونش عندك بزاف د الفلوس باش ما تصريش علينا. انا عندي واحد ال theory والله اعلم، كنت شحال هذه فكرت فيها، هو انا كنحس كاين بزاف ال competition في الحياة بصفة عامة، سواء بين النساء والرجال ولا النساء بيناتهم ولا الرجال في الخدمة في اي حاجة. so كنظن الرجال في الخدمة كاين هذاك ال competition، so سهل انك تلقى other enemy، رجال كاملين نشوفوك المراة هي ك enemy ديالنا، وديك الساعة نبقاو نتكومبيتاو مع بعضياتنا. I don't know if you got my point، mais عشان قاعد نشرع وداك الشيء، انا كنقول واحد الفكرة وكنتلف، كنكون غاده وكنتلف، كنسى شنو كنت باغا نقول. mais anyways، هذا شنو كنبغي نشوف في الشاط. yeah، كنحس ساهله، حاسه ساهله تكون عندك enemy على الاخر من غيرك انت، ما لان ما عندها حتى شي logique. زائد في قضية الزواج، في ال couple، ديك اللي قلتي، خاص بجوج بيهم يكونوا independent. وال couple ديالك خصوص دابا الراجل مثلا، خص هادشي عندنا في المغرب بزاف، الا كنحل واحد اخر عصر اخر شحفت، الا الزوج ديالك اختي اسمعي صار يكون الا زعما الراجل كيقول لمراتو لا ما خصكش تخدمي، ما خصكش تهادي، انا for me I would understand على حسب الثقافة، ولا كانوا الولاد ولا هذا شي واحد خصو يجلس ويقابل الولاد، لان كل couple والحياة ديالو. غير هو على الاقل الانسان خصو يكون عنده skills في الحياه، مهارات. باش ما يبقاش. ما يتلاش به ليا. Exactly، لان اصلا حنا في المغرب كيوقعوا des accidents من غير الطلاق، تقدر تطلقوا ما تفاهموش، يقدر السيد تعطب وتوقع عليه شي accident يجلس وما كاين لا sécurité ولا حتى شي وزه. Sécurité هو insurance الدراري، ما عرفت شنو هو التامين، هو التامين. الموت. وهادشي ملي كنكون انا كنفكر كنقول زعما هاد الرجال واش ما كيفكروش في هاد القضيه؟ كون كنتي مثلا في شي بلاد عندك تامين على الحياة مليون دولار ما عرفت شنو، وما غتحتاجش هي ما غتلاش بها ليام، it makes sense، it made it تقدر دير sense for me، mais انا مروان باغيها موظفه، هو راسو سمح في انا ماشي باغيها موظفه. خاصك تعرف واحد الحاجه، انا I don't care، ولكن ما غاديش نمشي نتزوج شي وحده اللي ما خداماش واللي ما قارياش، ما غاديش نتفاهموا اصلا. بغض النظر انني ما محتاجش فلوسها، like I don't give a fuck، like ما محتاج، like تقدر تكون ما عندها حتى ريال وماشي مشكل. ماشي الفلوس، ماشي مسالة ديال الفلوس، مسالة ديال انني اصلا ما غاديش نتفاهم مع شي وحده اللي ما كملاتش قرايتها وما عندهاش داك الفكر ديال الخدامة وتخدم وداك المهم واخا تكون امين تت stream ولا شي حاجه، like ولا تدير يوتيوب. فاطمة زهراء ما تسمعني والو. Sorry.